اهلا بيكم في ريفيوزات. النهارده هنتكلم عن تليفون اوبو اف 1، احدث تليفون نزلته شركه اوبو في فئه الميد رينج. خليكم معانا. اول حاجه هنلاحظها لما نبص على التليفون ان هو مصنوع من ميتال فريم او فريم من المعدن، وكمان هنلاحظ لما نشيل التليفون ان التليفون وزنه خفيف جدا وهو 134 جرام، وكمان سمكه صغير جدا وهو 7.3 ملم. لو بصينا على التليفون من قدام هنلاحظ ان المساحه اللي واخداها الشاشه مساحه صغيره من مساحه التليفون، وده لان المساحه اللي واخداها الزراير اللي تحت مساحه كبيره، وكمان المساحه اللي واخداها الكاميرا فوق هي مساحه كبيره. كمان هنلاحظ ان الزراير الموجوده تحت هم 3 زراير كاباسيتيف مش مضيئين من الخلف، وهم زرار الباك وزرار الهوم باتون وزرار المنيو باتون. من على يمين التليفون هنلاحظ ان فيه الباور باتون، وهنلاحظ كمان ان في فتحه بنحط فيها 2 سيم كارد او سيم كارد وميموري كارد. اما من على شمال التليفون هنلاقي فيه الفوليوم روكر، ومن تحت في التليفون هنلاقي فتحه الشاحن والمايك. اما من فوق هنلاقي السماعات، ومش هنلاقي اكتيف نويز كانسليشن مايك. شاشة التليفون حجمها 5 بوصة ومصنوعة بتقنية IPS LCD بدقة HD 720 في 1280 مش فول HD، ودي حاجة ممكن ما تعجبش بعض الناس اللي بيهتموا ان شاشة تليفوناتهم تكون فول HD، وكمان اللي بيحبوا يشوفوا فيديوهات عالية الجودة. لكن احنا على الرغم من ده شايفين ان جودة الشاشة برضه جيدة بالنسبة لشاشة HD، وده واضح في الوان التليفون. وكمان من الحاجات المهمة الموجودة في الشاشة انها متغطية بطبقة كورنينج جوريلا جلاس 4 علشان تحميها من الخدش. نظام التشغيل الموجود في التليفون هو اندرويد لولي بوب 5.1، وعليه واجهة مستخدم كولر او اس 2.1 الخاصة بشركة اوبو، واللي بتغير كتير من واجهة التليفون، وفيها حاجات كتيرة مختلفة زي شكل الايقونات وشكل الميوزك بلاير. كمان الواجهة دي ما فيهاش اب درور، بمعنى ان كل الابلكيشنز اللي هي موجودة في شاشة واحدة بس انت ممكن تعمل فولدرز وتقسم الابلكيشنز بالطريقة اللي انت حاببها. النوتيفيكيشن بار بتاع التليفون مش معمول بطريقه اللي هو بيتقسم لشاشتين، لكن هو كل الحاجات موجوده في شاشه واحده، وتقدر تاكسس منها كل الشورت كاتس او الحاجات اللي انت هتفتحها باستمرار على التليفون. كمان التليفون من الحاجات المميزه اللي فيه ان انت تقدر تختار اكتر من ثيم من الثيم ستور الموجود في التليفون، زائد ان انت ممكن تغير بين الافكتس او الويدجتس الموجوده في التليفون. كمان من الحاجات المفيده اللي شركه اوبو حطتها في التليفون هو ابلكيشن سكيورتي سنتر، اللي بيتيح لك اكتر من حاجه زي ان انت تعمل انرجي سيفنج او تظبط البرايفسي بيرميشنز او التصاريح بتاعه الخصوصيه اللي انت بتديها للابلكيشنز او البرامج اللي عندك، وكمان بتساعدك ان انت تنظف الفايلات او الملفات اللي مالهاش لازمه موجوده في التليفون. من الحاجات اللي بتهتم بيها شركه اوبو هي الجسترز، وهنا فيهم نوعين، في السكرين اوف جسترز وهي ان احنا ممكن نرسم حرف او مثلا والشاشه مقفوله ويفتح لنا الكاميرا زي ما احنا شايفين. كمان من الحاجات الموجوده فيه هي لو الشاشه مقفوله ودوسنا مرتين على الشاشه بيفتح لنا السكرين، وكمان لو دوسنا عليها مرتين تاني هيقفل السكرين. اما النوع الثاني من الجسترز هو السكرين اون جسترز، وزي ما احنا هنشوف دلوقتي في كذا حاجه ممكن ان احنا نعلي الصوت ونوطيه عن طريق ان احنا نطلع وننزل بالصباعين دول على الشاشه، وتاني حاجه ان احنا نقدر ناخد سكرين شوت بالثلاث صوابع دول زي ما احنا عملنا دلوقتي. بالنسبه لاداء التليفون فالمعالج الموجود في التليفون هو سناب دراجون 616 ثماني النواه، 4 انويه 1.5 جيجا هرتز و4 انويه 1.2 جيجا هرتز. اما الرامات الموجوده في التليفون فهي من اهم مميزاته لان هي 3 جيجا بايت، والمتاح فيها تقريبا بعد ما بننزل الابلكيشنز وبعد ما بنشتغل على الجهاز بيكون حوالي من 1.8 ل 1.9، وده رقم كويس جدا بالنسبه لسعر التليفون. بالنسبه لذاكره التليفون الداخليه فهي 16 جيجا بايت، وبعد ما نزلنا الابلكيشنز والحاجات اللي عندنا على التليفون فاضل منهم حوالي من 8 جيجا بايت ل 9 جيجا بايت، وده رقم مش كبير قوي لو انت بتحب تنزل ابلكيشنز كتير، ولكن في ميموري كارد تقدر تضيفه لحد 128 جيجا بايت، لكنه برضه مش هيشيل التطبيقات اللي بتلزمك انها تنزل على الانترنال ستورج. بطاريه التليفون هي 2500 ملي امبير، وده رقم قليل على اعتبار حجم التليفون. كمان التليفون ما فيهوش خاصيه الشحن السريع او الفوك المشهور بيها شركه اوبو، لكن في نوعين من انواع الباور سيفنج مودز، وهو السمارت باور سيفنج مود والالترا لونج ستاند باي مود. بالنسبه للكاميرا الموجوده في التليفون فالكاميرا الخلفيه 13 ميجا بكسل، ولو جينا نبص على السوفت وير بتاعها هنلاقيه سيمبل جدا، مفيش تحت غير زرار واحد وهو الشاتر بutton او الزرار اللي احنا بنصور بيه، وهنلاقي على يمينه فيه الزرار بتاع الاوبشنز او المودز الموجوده فيه، ولو دوسنا عليه بيفتح لنا كل المودز الموجوده في الكاميرا، وهنلاقي ان الكاميرا فيها مودز كتيره جدا زي النورمال مود او الالترا اتش دي او البيوتيفاي مود. كمان فيها الاكسبرت مود لو انت محترف في التصوير وتقدر تظبط الايزو والوايت بالانس والشاتر بايدك، مش بتحتاج تستخدم الاوتو مود. وكمان انت تقدر تصور من خلال الكاميرا دي بخاصيه الدبل اكسبوجر، وتقدر تصور صور رو
وسوبر ماكرو لو انت بتصور حاجات صغيره. اما بالنسبه للكاميرا الاماميه فهي 8 ميجا بكسل، ولو جينا برضو نشوف الاوبشنز اللي فيها هنلاقي ان هي فيها اوبشنز اقل شويه من الكاميرا الخلفيه. هنلاقي فيها بيوتيفاي مود والفاريوس فلترز، وان انت تصور جي اي اف واوديو فوتو والدبل اكسبوجر. ولو دوسنا على الترس بتاع السيتنجز هنا على الكاميرا هنلاقي ان في خاصيه حلوه جدا حطها شركه اوبو وهي البالم شاتر، واحنا من خلالها بنفتح هنا بندوس على كلمه بالم شاتر وبنختار عدد معين من الثواني عشان واحنا بنتصور سيلفيز. خلينا مثلا اخترنا 5 ثواني وبنطلع. علشان نتصور سيلفي بنعمل حركه كويسه جدا، وهي ان احنا بنحط ايدينا قدام الكاميرا وبيبدا الموبايل يعد 5 ثواني قبل ما يصور الصوره. وهي دي الصوره اللي احنا اتصورناها بالبالم سيلفي. كمان في خاصيه حلوه برضه موجوده في التليفون وهي السكرين فلاش الموجوده فوق على الشمال. لو دوسنا على الزرار ده هنلاقي انت ممكن تشغل السكرين فلاش او تخليه اوف. فلو برضه هناخد صوره بالسكرين فلاش وجينا نبص عليها هنلاقي ان هو بيزود الاضاءه بتاعه الشاشه، بس بياخد وقت طويل شويه علشان يعمل لودنج. من الاخر تليفون اوبو اف 1 مخصص بشكل اكبر لمحبي السيلفي بتصميمه الانيق وكاميرا اماميه 8 ميجا بكسل مع ميزه السكرين فلاش. ومن احلى الحاجات في التليفون ان هو 3 جيجا بايت رام، وده هيديله اداء جيد في الالعاب والبرامج الثقيله، لكن كان نفسنا نشوف فيه جوده اعلى للشاشه او سعه اكبر للبطاريه او خاصيه الشحن السريع. ده كان تقييم تليفون اوبو اف 1. لو عايز تتابع تقييمات تانية تابعنا على الموقع بتاعنا reviewzat.com، وتابعنا على فيسبوك وتويتر وانستجرام ريفيوزات. كان معاكم احمد مغازي، سلام.